إكسبريس FM تزيد في القيمة. وفي الحقيقة هذا الاتحاد العام للشغل، المنظمة الوطنية العتيدة من حقها باش تتخذ القرار اللي تراه للدفاع على مصالح منظوريها، ولكن نعتقد كذلك أنه الاتحاد العام للشغل بتاريخه النضالي وبدماء شهدائه وبدوره في معركة التحرير الوطني ودوره في المعركة ضد الاستبداد والفساد، اتحاد حشاد لا يمكن إلا أن يكون عاملا وعنصرا بناء وإيجابيا في حياة تونس، ولا يمكن إلا أن يكون حاميا للثورة من كل محاولات الارتداد، ولا يمكن إلا أن يكون معناها حريصا على مصلحة البلاد. هذا القرار اتخذ في ظروف معينة تعرفونها جميعا، ربما طغى فيها شيء من ردة الفعل. لا أحد يقبل بالاعتداء على الاتحاد وعلى رجال الاتحاد، ولا أحد يقبل بالمساس من حرمة الاتحاد ومن دوره في البلاد، ولا أحد يقبل أن يعتدي التونسي على التونسي خارج إطار القانون وخارج إطار الشرعية. كانت هناك أحداث مؤسفة ما كان لها أن تقع، كان هناك ربما تجاوز من طرف البعض اتجاه هذه المنظمة العريقة واتجاه معناها قياداتها. مهما حدث لا يمكن أن يكون من برا المساس مصلحة البلاد ومصلحة تونس. إضراب عام في بلاد في مرحلة الثورة، في مرحلة انتقال ديمقراطي، يمكن أن ندفع جميعا ثمنه، خاصة أنه التعامل معناها والتعاون بين الحكومة والاتحاد كان تعاون وثيقا، وكان هناك تفاهم وكان هناك تجاوب، ولذلك أنه اليوم الذي حصلت هذه الواقعة معناها المرفوضة تماما كان هناك امضاء الاتفاق معناها بين الاتحاد العام للشغل والاتحاد الصناعة والتجارة بإشراف وبتنسيق من الأخ رئيس الحكومة. ولذلك اعتقادي أنه مجرى العلاقة بين الاتحاد وما حصل بين هذه الحكومة وبين الاتحاد وبين الشغالين، وما وفرته هذه الحكومة للشغالين وما ضمنته لهم من حقوق وما وفرته لهم من مكاسب، يتجهوا تماما في اتجاه مخالف لما حصل ذلك اليوم، ولا علاقة الحكومة مطلقا لا مقرب بعيد بذلك. أعتقد وأنا شخصيا على يقين أنه تاريخ الاتحاد، نضال الاتحاد وقيادات الاتحاد، إحساسهم وشعورهم الوطني، معناها التزامهم تجاه هذا الوطن، التزامهم تجاه هذه الثورة، حبهم لها وعشقهم للمستقبل، يمكن معناها أن يكون عامل إن شاء الله رئيسي في اتخاذ قرار بمراجعة هذا الموقف وإلغاء الإضراب العام لما فيه مصلحة الجميع.